أقول في مقطع القصيدة بعنوان إيمان. هذه إيمان تلبس لباسا ربيعيا تمسكني في يداها على غصن قلبي، قلبي تقلباتي لما استحل قطعت قلبي قطع. وإذا غابت الشمس سأنظر صوب عيناك، والليل ما عاد الليل إن برزت وهو آنسة متفق عليه إذا السم نقع. هل تعلمين يا إيمان أنك أنت بحر عميق متلاطم أمواج زرق السماء امتد بمائك، وأنا الزرق في عيناك أسبع، ولست أدري إن كان الموج سيخذني أو أراه النجاة تخذني، وسحر عينك كم يقتلني ولا أستطيع الاستسلام لهواك. هل تعلمين عندما أقف أمامك كان كلمات وشعري أمامك في بستاني، فانقسم القمر على بحر عيناك، فأصبح السماء على أرضي غاباتي حنية على قلبي، فاشتقت إليك اشتياق الصباحات اشتياق الأرض المطري واشتياق البحر قمر اشتياق النحلة للرحيق. هل تعلمين بأن أجمل كلمة تنطقها هي إيمان؟ هل تعلمين بأنك عيني الثالثة وقلبي الثاني وروحي الأول والأخير؟ أنا يا روح الفؤاد أصبحت من جملة إلى جملة، وحبك أصبح باهرا من رحلة إلى رحلة. أنت وردة أعشقها وأهواها على صباح قمر قمرك، فأصبحت كوب الصباح وكوب المساء، فانفجر فجر على الدجى على صرمدي ليلة قمر قمر قمرك يا نجمة السماء. أنت ضياء القمر وضياء الشمس ونجمة السماء وسماء الأرض على مقلتاك، فكتبت على شاطئ أحلامي فأصبحت أقرب من رمش العين. أنت لوحة فنية جميلة ترسم قلب كياني إيمان، نظرتك أسهم نحو قلبي يلفظ حبا وحنانا. أنت نجمة السماء والأرض الذي أمشي على مقلتاك، فأبكت كل قصائدي أشعاري، أنا عاشق القلب وعاشق الوجدان وعاشق الكيان، فكيف لا تعشقين كلمات أشعاري؟ فكلمات أشعاري من رأسي إلى قدمي فانفجرت ككلمات على عيناك. هل تعلمين أن حبك مثل قيس وليلى؟ هل تعلمين بأن ليوناردو دافنشي عندما رسم موناليزا رسمك بين قلبي فانفجرت كل كلمات أشعاري؟ هل تعلمين بأن حبك أصبح حبا أحب بحب أحب بحبك؟ هل تعلمين بأنك صفائي سأرسم أحبك بغابة سنديان، سأرسم أحبك بعيون غزلان، سأرسم أحبك في جسر خالد الدين، سأرسم أحبك في نهر ذوبان. آخر كلام ماذا سأصدق يا إيمان؟ لأن كل حرف له معنى، الألف أحبك، الياء يا حبيبتي أميرتي سلطانتي، الميم مهما كانت قصيدتي فأنت زوال القلب وكل عصر وأوان، النون نمت وتربعت على عرش قلبي وزلزلت كياني. إيمان تشبه لحظة اكتمال قمري، فعشقت الشمس اكتمالها، سأظل وفيا لك حب خيانتك، صارعت الظهر من أجلك، فكيف أنسى دقات قلبك؟ آخر كلام سينطق قلبي بقلبك، وجدان وجداني على عيوني عيون مقلتك، فأحببتك مثل العملي ومثلا من نجومي ومثلا مجلتي. أحب